دكتور أنا عم بستخدم جهاز السباب من 10 سنين أو من 5 سنين، هل الليزر هذا بديل أو بيكون العلاج اللي عندكم بديل عشان أخلص من جهاز السباب؟ الجواب لا. الناس اللي عم تستخدم جهاز السباب وعندها انقطاع تنفس انسدادي، وخاصة اللي عندهم انقطاع تنفس انسدادي عالي، يعني اللي رقم عالي الار دي اي فوق ال 30 وال 40 وال 50، الليزر قد يكون علاج مساند، يعني بيساعد في زيادة قبول السباب، بيساعد السباب انه يعطي نتائج افضل، بيفتح مجرى الحلق وبالتالي بدخل هواء اكثر. لكن الليزر وشد اللهاء وعضلات سقف الحلق الى الاعلى للناس اللي بتستخدم اجهزة سباب هو ليس بديل. يعني انت ما بتقدر تيجي تقول نعمل ليزر عشان نوقف السباب، لانه هناك عوامل عديدة: انزال الوزن، توقيف التدخين، علاج التهابات الأنف، علاج الانغلاقات الأنفية، علاج اضطرابات المعدة والارتداد المريء، في عوامل كثيرة. فالليزر بحد ذاته للناس اللي بتستخدم جهاز السباب هو وسيلة مساند لزيادة نجاح وكفاءة العلاج اللي عم بيستخدمه المريض.